شيخ علي، احنا حقيقة تقلنا عليك في الزيارة وطولنا عليك واشغلناك حبيبي. الله يسلمك. احنا نبغى نختم بحاجتين، نبغى نسمع مباشرة الآن ونحن جالسين معاك. احنا مرة متحمسين. متحمسين أنا نسمع نفسي أشوف الأذان تأذن. من يعني شيخ مؤذنين الحرم، وتعطر قلوبنا وتعطر أرواحنا وتذكرنا بسيدنا بلال رضي الله عنه وارضاه. بس هو الأذان يعني يمكن تعرفوا والأبناء لابد أن يعرفوا أن الأذان لابد أن يكون في وقت الأذان. ما ينفع كده. في غير وقت الأذان ممكن نقول والله هذا يعني لا مؤاخذة ما هو صاحي يؤذن في غير وقت الأذان، لكن في وقت الأذان. ولكن أنا أسمعكم يعني عبارة عن كلمات، بس كلمة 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 منه علشان حلو. يعني إرضاء لل حلو. ونقول إنه إحنا شرفنا بالسماع كلمة من كلمات الأذان مباشرة من الشيخ علي منى. طيب إن شاء الله. هذا طيب حلو. إن شاء الله. يفتحوا يعني قلوبكم. نحن نقول مثلا في عندنا أذانين، أذان يخص أهل المدينة، وفي عندنا أذان يخص أهل مكة. أهل أذان المدينة يسموه الأذان المدني، وأذان أهل مكة المكي. يسموه المكي أو الحجازي. كذلك في تركيا، كذلك في العراق، كذلك في سوريا، يعني الدمشقي يسموه. تمام؟ فهذه أنواع اللي هو الأذانات، أنتم كنت تسمعوها بأداءات، خصوصا الآن الحمد لله التلفزيونات بدأت تجيب، كل دولة بيجيبوا اللي هو الأذان أو المؤذن أو ده بالطريقة واللي هو اللي يبغاه. فنحن لو سمعنا مثلا اللي هو الأذان الحجازي نقول أشهد أن محمد رسول الله، هذا حجاز. تمام؟ لكن لو سمعنا أهل المدينة، طبعا أهل المدينة يعطوه شوية من اللي هو ما يسمى من العرب، أشهد أن محمد رسول الله. ففي هناك اللي هو عبارة عن عرب. الشام، لا، أهل الشام هم ياخذوا من عرب اللي هي زي الأذان المصري. أي إحنا أشهد أن محمد رسول الله. هذول أهل يعني أهل الشام ودمشق ومصر، وطبعا في أهل مصر زيادة في العرب عندهم. نبغاك نبغاك تقول لنا لا إله إلا الله الخاتمة الأذان نختم بها لقاءنا، وتكون آخر شيء يسمعوه الأولاد في حلقتنا هذه يا شيخ علي. لا إله إلا الله بصوتك الندي الحلو الجميل، من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله. المكي، المكي أو المدني زي ما تحبوا. الله أكبر الله أكبر، لا